بسم الله الرحمن الرحيم. رجعت لكم تاني فيديو جديد. الفيديو دوت عن الساعات الاوتوماتيك. الساعات الناس بتقول عليها نبض بس هي اوتوماتيك عشان هي طول ما في الايد والايد بتتحرك الساعة بتتحرك، فبيفكروها ان هي شغالة بالنبض. تمام، الساعة دي اوتوماتيك. طيب مشكلة الساعة الاوتوماتيك ايه؟ غالبا بتحصل مع الناس، بتلاقي غالبا بتحصل مع اختلاف الموسم او الفصل كصيف وشتاء. بتقدم او بتأخر. تمام. ممكن اعرفكم الطريقة، بس الاهم قبل ما حد يشتغل في حاجة زي كده يبقى هو من النوع اللي هو الحريص يعني نجرب صيانات قبل كده وايديه واخدة الحاجات دي. تمام، لماح وفاهم. بصوا، انا عندي فتاحة، عندي فتاحتين. تمام. عشان الناس اللي بتتفزلك تقول لي فين العدة بتاعتك، فين البطيخ بتاعك. ماشي، انا بعرف الناس ازاي يعملوا حاجه في البيت، فطبيعي انا مش هعقدها له وابين له ان هي الموضوع بفتاحه فهو يجي بحاجه تانية معرفش يفتح يقول لك لا لازم فتاحه. لا، اهو بمقص بتيجي الغطا ده لف. تمام، ده نظام لف. هتحط المقص كده مثلا كده كده. تمام، وتلف كده. خلاص هي كده فتحت. تلف الباقي بايدك. لو لسه تقيله كمل لف بالمقص. عايزين نفك السير دوت بتاع الاورينت، بيتفك كده كده. تمام، بصوا نزود كده. هنجيب خلة سنان او عود شيش، ما نتعاملش بحاجة معدن. تمام، ياباني، الاورينت عامة ياباني. تمام، بصينا هنا هنلاقي مكتوب هنا زائد، مكتوب هنا ناقص. شايفين الحتة دي؟ ملناش دعوة بدي. شايفين ان هي دي؟ حتى نلاقي هي ايه، متحركة اساسا. وفي سهم هنا بسيط اهو، السهم باين جاي في النص ما بين الزائد والناقص. طيب انا الساعة ولو يكن بتقدم معايا، يبقى هنحرك العمود ده كده. بس كده نمسك دي بس الاول كده، نحرك ده كده، نزقه كده. شايفين اتحرك ازاي؟ بصوا السهم ده كده ناحية النقص كده. احنا بننقص في الضغط فالوقت يقل معانا. طيب انا عايز ازود في الوقت، عايز ازود الضغط، ندوس كده نحرك كده. اهم حاجة نخليها حريصين كده عشان منجيش على البانل تحت كده كده اهو. كده انا بزود اهو، كده انا بزود. تمام، كده المفروض الوقت هيزيد معايا. ده لو هي مثلا بتأخر في الوقت، وحسب بقى التأخير. يعني بص ملي في ملي وشوف، جربها خلال اليوم لسه الدنيا تمام ولا في فرق ولا في ايه، فتزود او تنقص. تمام، كده وكده. كده احنا فهمنا الدنيا. اهم حاجة نركز، احنا لو جبنا دي هنا ثواني برضه عشان تبقى انت فاهم انت بتحرك انهي واحدة اهي، فيها نقطتين، هي دي اللي بتتحرك، مالكش دعوة بدي، مالكش دعوة بالثابتة، هي دي اللي فيها سهم. ده بالنسبة للساعات الاورينت. اي موديل تاني برضو اوتوماتيك في برضو واحدة ثابتة واحدة متحركة. هي مش ثابتة كثابتة يعني، هي واحدة احنا دي لو حركتها تتحرك، بس بلاش نلعب فيها. مالكش دعوة بدي خالص، القطعة دي مالكش دعوة بيها. انا حذرتك وانت براحتك. دي بس اللي هنحركها. تمام، دي بقى ايه اللي بتشحن الساعة مع الحركة، عشان تعرفوا بس ان الساعة مش ايه، مش نبض. مفيش ساعة اسمها ساعة نبض، عشان في ناس تقول لك لا بس انا بتاعتي نبض. مفيش الجو ده، لا يرضى عليكم. دي اوتوماتيك. في بقى حاجة تانية بتبقى اسمها مانوال دي مبيبقاش فيها القطعة دي، ويبقى الشحن عن طريق الأكرة. تلف الأكرة كده عشان تشحن الساعة. ده كان أول اختراع للساعات، اللي هو الشحن اللي هو الزنبلك، اللي هو اللي بنشحن بيه كده. تمام، تشحنها تفضل تشحن، اللي هو الساعة الملو بيسموها، تقعد تملى في الساعة. وتقفل الساعة على كده وتظبط وقتك وتتابع
الساعة طلعت لسه بتأخر تزود، طلعت لسه بتقدم تنقص. تمام، يعني هتلاقي فيه ساعات متقدم معاك في الوقت، وهتلاقي ساعات مؤخرة معاك في الوقت، وعلى أساسها تتعامل. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. بس شغال اهي وأوريها التحاليل، وما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس. شكرا.